شفتوا شو قال أحمد زيدان مستشار الرئيس أحمد الشرع؟ الميتين بالساحل مو كتار، عن جد كلمة بتستاهل نوقف عندها. مو بس هيك أبدا، الأخ كان متوقع مجازر أكتر من هيك بكتير، وكأنه حياة الناس أرقام للمقارنة فقط لا غير. وعلى ما يبدو الدم السوري بالنسبة له كتير رخيص. والأخطر من هيك عم بيحاول يوصلنا رسائل إنه ببداية الأحداث ما صار شيء أبدا، والمجازر صار بعد ما هجموا فلول النظام فقط لا غير. بس الحقيقة كلياتنا بنعرف إنه غير هيك تماما. المجازر الطائفية بسوريا موجودة من أول يوم بالثورة، قبل السقوط وبعد السقوط أيضا. اليوم لما بيطلع علينا أشخاص مثل أحمد زيدان وبيقولوا لنا إنه الميتين مو كتار سواء بالساحل أو بالجنوب، أنا بحب رد عليه وأقول له كل نقطة دم سورية إلها قيمة، والكذب ما بيمحي جريمة.